مالك يا وليا بوزها ليه؟ لا كلام حين ولا الندم أصبح فيه، إلزم حدود لو أصغر نصر الصعيد. ألف شكر للظروف والأيام خلتنا شهود، يوم ما هفتح الدفاتر مش هخلي لحد خاطر واللي عنده حساب يجيبه، واللي وقت الشدة سابني يبقى يقعد ويحاسبني وحق حقده مش حاسبه. الايام بتروح وتيجي. علني شويه يا ابني بطني وجعاني. واللي عايز بكره يجي مش حيلاقي غير ما فيش، واللي ناسي عمايله فيا. تعالى يا عريس، عندي لك مفاجأة وهدية، والجميل ما بيتنسيش. أحلى عياد، أنا عايزة بس اللي يحب أمه وأبوه اللي يسمعني أحلى سقفة، بس أمك وأبوك بس. نسمع صفارة الراجل الجدع في قلب الفرح ده. أحيي، مش قادرين تصفروا ولا إيه؟ طب اللي يحب أمه يقول إيه؟ يعلم ربنا ما جيتش مسوحات النبي. سقفوا لنا سقفوا لنا، يلا أهو بعمل مش هنا. ما بتسقفش ليه أنت؟ أنزل لك ولا إيه؟ مش مصر زعلت حد بعمل مش هنا مش هنا. لو جه في مطر منك لله لما ترفع ايدك فوق. لا كلام هينفع ولا النادى اصبح يفيد، الزم حدود لو اصاب مش هنا. لا كلام هينفع ولا النادى اصبح يفيد، إلزام حدودك لو قصاد نسر الصعيد. ألف شكر للظروف ارفع يوم ما حدا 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 يوم ما حدا
الحق خاطر واللي عنده حساب يجيبه واللي وقت الشركه سابه يبقى يقعد ويحاسب على حظه مش حاسب الايام بتروح وتيجي واللي عايز بكره الايام بتروح وتيجي بس فيفا هتعمل ايه الفرح بس فيفا هتعمل ايه الله يخرب بيتك اللي ما ترفع ايدك فوق سايب والله الفرح البيت يا سلام تولد حبايب على دي عزبية تحب البيت دي وسط سايب والله الفرح البيت يا سلام تولد حبايب على دي عزبية تحب وفرح بيولع نار وعد الناس على المزمار وفرح بيولع نار وعد الناس على المزمار ورقصت على المزمار هو عالدنيا وقت يا اللي كنت فيهم شريت بعتكم وخسرت فيكم حطيتيها من جديد ده انتوا افعالكم غريبه والخساره لو قريبه الله يخرب بيتك يا اللي ما تسقف للعريس يلا ارفع والطمع دايما خليك ارفع مال الدنيا ليك بكره تمشي بس والمبادئ بتقوى والاصول فجأة نسيتوا واللي منكم تجرحوا واللي فاكر نفسه حاجة عايزه بس يقول لي واللي فاكر نفسه حاجة عايزه بس الله يخرب بيتك اللي ما تسقفي هي كلمة مش هتكتر السماح معنا تقدر من صراحتنا نزعلي لو نسيت انا لسه فاكر كل يوم بقت غزل والرفس معايا اللوم لو نسيت لو نسيت يا اخويا والله ما عارفه اتحرك يا نجمة مصر هات كده هات كده هات كده هات كده يا نجمة مصر عايزين هات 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 مصر عايزين نعمل تحفيز للفرح ده استنى بقى مش قادر اتنفس اللي بطني هيسقط مني لا لا بقول لك ايه يا يوم انا قلت اللي بيحب امه واللي بيحب ربنا انا عايزه بقى اللي جنب مين راجل جدع يسمعنا السقفه دي كلها رجالة وخلصانة بالرجالة الناس اللي هناك دي تتفرج عليا ولا ايه انا بقول اللي جنب منه راجل جدع يسمعنا السقفة ومنك لله اللي ما تسمعنا السقفة سقف يا ابا سقف افرح انت افرح عايز اسمع بقى اسمع قوي اسمع قوي الرجالة هنا انا بقول يا رجالة وحياة امك سمعنا السقفة استنى يا بابا قول اشرب بس وحياة ربنا لن تمسقف يا رجالة وحياة ربنا لن تمسقف ها بتناديني تقلي ليه انت عايز مني ايه بتناديني تقلي ليه وقلبي عاوز اقلي ايه انت خلاص مويس انا مزاجك مويس اه روحي لو عين امك سقفني
سقابله حات امك ها روح بتتميص يا ابني ايوه بس مميصة عم مميصة تفترق طب سقب بقى عشان لان ليه بقى الناس فاهمه مين اللي على المسرح يا ابني انا شايف المطوه بجنبك هيموتني هيرشد عني ها طب انا هقول لك على حاجه اللي خلقك مفيش احسن منه وانت مش كبير على اللي خلقك وحياه اللي خلقك يا شيخ لا انت قايم واقف له نص دقيقه وانت مش كبير على اللي خلقك واللي يحب النبي يرفع ايده لفوق واللي يحب ربنا يقول ولا حب اللي راح ضحية ولا الغريب ولا الغريب سلامتك بصي بقى استنى يا بابا عشان احنا اللي مخلفين الرجالة صح يا وليه ولا ايه صح احنا يا اختي اللي عملنا كده وعملنا كده اهو صح يا اختي صح يا اختي صلى على النبي بقى اله يا رب اللي ما تسقف تتطلق يا رب تتطلق وتفرحي فرحه زي دي اللي ترفع ايدك فوق واللي تحب ربنا تقول ايه ارشا ارشا ارفع هو الرب اللي رزقه على الله يقف لله ما يقفش لحد بقول اللي رزقه على ربنا يقف لربنا اللي رزقه على ربنا يقف لربنا طب من الاخر بقى محدش يزعل مني انا بكلم اخواتي اللي من سني عربية نقل تاكل رقبتك يا اللي ما تقف على الكرسي بتاعك بقول عربية نقل يا اللي ارفع ايدك شويه
حلوه جايه لابسه العبايه. انت مش لابسه عبايه، انت لابسه كاجوال. الحلوه جايه وحياه النبي تسقف بقى لابسه العبايه. قالت لي كلمه أوه. عملت حكايه. عارفين قالت لي ايه؟ عارفين قالت لي ايه؟ انا ما اقدرش اعيش من غير تعبير. انا ما اقدرش اعيش من غير تعبير. طلعت فيك فيكي ورحت قلبي فيكي. طلعت فيك فيكي ورحت قلبي فيكي. وشفت سما المصري، شفت سما المصري. كنت راس حكيكي، كنت راس حكيكي. زقوا زقة هنا بطل عجري جوا توك وش فقري. زلت مرش مع مرش سنافلة ود عرش بنت عرش كبرياء عالبلاد عالبلاد عالبلاد. اقعد يا اقعد يا